تعالي هنا وحياتك انت، ما انت خارجه من هنا الا وانت مفتحه 100%. ليه انت هنا؟ عندك قطر سحريه؟ اسمع يا حسن، افتح الباب ورجعني البيت احسن. الحكايه دي هتوديك في 60 داهيه. يا سلام، وانا عايز ايه غير كده؟ وليه اكون انا السبب؟ ليه؟ ما تعرفيش ليه؟ لا، عشان بحبك. وانا كمان يا ريت كنت مفتحه عشان تقرا في عينيا كل معاني الحب والاخلاص. ما العينين الحلوه دي ما بتشوفش؟ كدابه. العينين اللي كلها امل وحياه ما بتشوفش؟ كدابه كدابه. ها اكمل ولا لا؟ حسنين. ها اكمل حسنين. ولا لا؟ حسن ما تخافيش. ايه مالك؟ ليه عملت كده؟ وانا عملت ايه غير اني عايز ارجعك اجمل عروسه في الدنيا؟ وهتقول لبابا اني فتحت؟ طبعا، مش انا اللي هقوله، انت. انا؟ ايوه، انت ما عندكيش فكره ابوكي بيتعذب قد ايه علشانك. ثم لازم يفهم ان الدكتور حسن هو اللي رجع لك نظرك. طبعا، عشان تقبض المكافأة وتروح. اروح فين؟ انت دلوقتي نور عيني. كنت فاكر ان زمان ده ما فيهوش حب. اتاري الحب موجود في كل قلب وكل مكان وكل زمان. ما ظنيش اني استاهل الكلام الحلو ده بعد ما عذبتك وكذبت عليك. حنان، انت بتهربي من حاجه مجهوله. دلوقتي بقينا حبيبين مرتبطين للأبد، ومفيش قوة في الدنيا تفرقنا عن بعض، مش كده؟ وأكتر من كده، ده أنا لو حسيت إنك هتغيب عني لحظة واحدة مش عارفة هعمل إيه في نفسي. يبقى لازم أعرف كل حاجة عنك، خصوصا إني هروح أقابل أبوكي وأطلبك منه نتجوز. نتجوز؟ لا لا يا حسن، أنا مش عايزة أهرب منك. حسن، انت حياتي، انت روحي، خليك جنبي، ما تسيبنيش، بس بلاش نتجوز. انت كدابه، ما بتحبنيش، بتضحكي عليا وتخدعيني، بتخدعيني زي ما خدعت ابوكي والناس كلها. ابدا يا حسن، ما تظلمنيش. انا طولت الكدبه دي عشان تفضل جنبي، بس ارجوك بلاش حكايه بلاش ايه؟ انت هتتجوزي ويكون لك بيت وتحملي مسؤولية زي اي ست في الدنيا. بيت ومسؤولية؟ ايوه، واولاد كمان. انا مستعد انسحب من حياتك اذا كنت لسه بتحبي حسنين. حسنين؟ لا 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 لا. احسن حنان تشوفنا وتروح تقول لابوك. حسنين هيتجنن يا سنيه، حبك في قلبي خلاني زي الدور المشويه. يا حسنين عقل يا حسنين، ابويا مش ممكن يوافق على الجوازه دي. هاتي بوسه يا سنيه. لا سنيه، عم حسنين، عم حنان، حنان، عم حسنين. ايه يا حبيبتي؟ في ايه؟ انا هشتكيك لبابا. ليه بس يا حبيبتي؟ ده انت بتحب عمو حسنين. كل يوم كل يوم بابا يقول لك خد بالك من حنان، وانت وطنط سنية سايبيني لوحدي ولا حد بيلعبني. تلعبي يا حسنين، تلعبي يا حسنين. ايوة، ايه رأيك بقى حلوة نلعب عريس وعروسة مع طنط سنية؟ هي ايه اللعبة دي؟ لعبة جديدة يا عمو؟ ايه اللي جديدة؟ دي جديدة. لانك ست سنية، ست سنية.